بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حبايبي ازيكم عاملين ايه؟ هنا هناخد مع بعض جولة بسيطة في شاطئ فايد، محافظة الإسماعيلية، شاطئ الزهور في فايد. وهنا ده مدخل الشاطئ. وزي ما انتم شايفين كده حبايبي، عربيات بتيجي بتنزل الناس، واللي بيكون جاي معاه دي جي، واللي بيكون جايب معاه اكل وشرب. زي ما انتم شايفين كده، مدخل بسيط ازاي وهادي. على فكرة يا جماعة، الشاطئ ده في ناس كتيرة بتجيله من مصر، وبتجيله من مصيف، بتجيله من مصر، وبتجيله من اسكندرية، وبتجيله من اسماعيلية. ناس كتير، قليل خالص ما تلاقي اهل البلد بيروحوا فيه. بصوا يا جماعة، انا حاولت بقدر الامكان احاول ادور على يوم فاضي على قد ما اقدر عشان اعرف اصور فيه، لاني بعد ساعات بيكون زحمة موت. والحتة شايفينها ديت بيكون فيها افراح، وفي ناس كتيرة بيبقوا ايه قاعدين بالنهار هنا، ما بتعرفوش تدخلوا. وادي اهو جوه الميه، ادي البحر اهو. بصوا، ناس بسيطه جدا، يعني ده معجزه. احنا عندنا الايام الزحمه اللي هو بيكون يوم الاحد والخميس والجمعه، بتكون زحمه موت موت على قد ما تصوروا. شايفين هنا حبايبي الناس؟ وبصوا الميه هاديه عندنا على قد ما تقدروا، بتكون صافيه وجميله. والله في ناس بتجيلنا من الشرقيه ومن الغربيه بردك، عشان خاطر الشاطئ عندنا بطبيعته هادي، والميه عندنا في فايد صافيه. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، المية عندنا جميلة جدا. وما تنسوش يا حبايب قلبي تعملوا لنا لايك واشتراك، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. شايفين؟ وعلى فكرة المنظر ده كان قريب لوقت المغرب، يعني حتى 3/4 الناس كانت مشيت، وانا اللي اتعمدت ان اروح متاخر عشان تكون الناس خفت، عشان بحب اتفرج على منظر البحر قوي عندنا. ممكن اكون ما بنزلهوش الايام دي، بس منظر المية عندنا روعة وجميل، بيكون راحة نفسية بصراحة. وده عندنا اللسان، ده اللسان اللي بيفصل بين شاطئ الزهور وشاطئ تاني جنبنا. وفي لسان تاني في الاخر هناك اهو، زي ما انتم شايفينه الجنب التاني بردك بيفصل بين شاطئ الزهور وشاطئ تاني. وزي ما انتم شايفين الفلوكة جاية في الاخر ازاي. وللاسف ان اليوم ده ما كانش فيه رجوع الصيادين. لو كان فيه رجوع الصيادين كنت اوريكم منظر الفلايك وهي راجعه الميه، كان جميل جدا. وهنا الشباب مع بعض بيلموا مع بعضه، وبيأجروا بدال زي ما انتم شايفين كده، وبينزلوه مع بعض بعد ما أجروه، بياخدوه زي رحلة كده يتفسحوا بيه جوه في المية. في بدلات من جوه خالص، بدلات تانية يعني غير دوت. كل مجموعة من الشباب، كل أسرة بتأجر لها بدال واتنين، بينزلوه في المية ويتفسحوا فيه. بتبقى فسحة حلوة كده وبسيطة وجميلة. على فكرة حبايبي، لو انتوا عاوزين على فكرة حبايب قلبي، لو عاوزين جولات من دي تاني قولولي في التعليقات، وهصور لكم حاجات تانية مختلفة. وهنا كده واحنا طالعين من البحر ومعديين على المسرح، مسرح الزهور ده بيحصل فيه افراح وحفلات. اهو مسرح الزهور وحفلات بتيجي فيه.